أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله سبحان الله. بسم الله رب المشرقين ورب المغربين. ما شاء الله سبحان الله. رب مرج البحرين سبحان الله سبحان الله. ما شاء الله سبحان الله. مرج فبأي
مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي يخرج منهما اللؤلؤ يخرج منهما Masya-Allah, subhanallah. يخرج منهما
صدق الله